السنة قد تثبت بالإجماع. مثال ذلك الشهير الذي لا يفهمه المساكين الإخوة الذين يسمون أنفسهم سلفية: سنة ثبتت بالإجماع صلاة التراويح جماعة. النبي لم يصليها جماعة مواظبا عليها، صلاها وتركها. متى صارت الجماعة سنة؟ بإجماع الصحابة وليس بفعل عمر. لما اقترح عمر أجمع الصحابة والتابعون وتابعوا التابعين وكل المسلمين إلى هذه السنين بدأ الخلاف، فأجمع الصحابة على الجماعة في التراويح وعلى أنها 20 ركعة. من الذي يخالف الآن؟ الرافضة والوهابية. كما قلنا الفتنة في العالم الإسلامي الآن في هذا الزمان بين تلك هاتين الفرقتين. أما الرافضة فقالوا لا تراويح في الإسلام أصلا، أنكروا لأن الصحابة عندهم كفار أصلا، كل الصحابة ما عدا 8 كفار، كل الصحابة فلا كفار، لا نأخذ بما فعلوا ولا بإجماعهم. طب والوهابية قالوا بدعة 8 ركعات فقط، يعني عمر بن الخطاب كان مبتدعا. طيب عمر وعثمان وعلي وابن مسعود والزبير كل الصحابة. طب والتابعون ومنهم أبو حنيفة والحسن البصري، مجاهد، عطاء، عبد الله بن المبارك، أبو يوسف، محمد بن الحسن، مالك، الشافعي، كل المسلمين أجمعوا على أنها 20 ركعة. لم يخالف ابن تيمية يقول 20، محمد بن عبد الوهاب يقول 20. شيء عجيب، محمد ابن عبد الوهاب مؤسس الفرقة الوهابية 20. أعجب، ابن عثيمين يقول 20. طيب بعض الوهابية، لأن الوهابية صاروا 20 فرقة، أنا كتبت فيهم كتابا كبيرا في فرقهم، كل فرقة من 20 تكفر الفرقة الأخرى. صاروا سرورية وألبانية وبازية وفركوسية وعرعورية وعلمية وحركية وجهادية وجامية، فرق كثيرة، هذا ما أذكره الآن، فرق كثيرة شتى يكفر بعضها بعضا ويقاتل بعضها بعضا في بلاد العرب. احمدوا الله أن هذه الفتنة ما وصلت إليكم إلى الآن. لذلك ندعو المسلمين إلى التمسك بأهل السنة والجماعة، لأننا جربنا. مصر لم يكن فيها وهابي واحد قبل 50-60 سنة، في زمن أبي وجدي لا تعرف مصر الوهابية. بدأوا الدخول في الخمسينيات والستينات، يعني 70 سنة. انتشروا في السبعينيات، في الثمانينات حملوا السلاح وبدأوا قتل الناس. في البداية لا يحمل السلاح، بعد 20 سنة ما يصبح قوي يحصل أي اضطراب يبدأ مباشرة. فلما نقول حافظوا على منهج أهل السنة لأننا جربنا، نحن كنا نقول إخواننا مسلمون مثلنا أخطأوا لكن عادي نتركهم، بعدين ندمنا، الآن عرفنا. الآن كل يوم في مصر يقتل شهيد بأيدي هؤلاء الخونة الذين خانوا الله والرسول، في الشام، في العراق، في كل مكان في بلاد العرب. حتى السعودية ما سلمت منهم، حتى السعودية ما سلمت منهم، قتلوا وفجروا وفعلوا أشياء كثيرة. فلذلك نحذر من شرورهم. إذن السنة في الأصول قد تثبت بالقرآن: إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. قد تثبت بالسنة سنن الوضوء. قد تثبت بالإجماع سنية التراويح جماعة، وأنها 20 ركعة، وأن بين كل 4 ركعات ترويحة. كل هذا أجمع عليه الصحابة والأئمة، حتى ابن تيمية وابن عبد الوهاب، حتى الحنابلة المعاصرون. خالف فيه بعض الوهابي. نعرف وهابية لا يصلون في مكة والمدينة في المسجدين الشريفين، أنا نعرفهم لا يصلون في مسجد رسول الله. أتباع واحد يمني مشهور ابن مقبل الوادعي، لا يصلي أتباعه، ودي فرقة اسمها الوادعية، فرقة من 20، لا يصلون في مسجد رسول الله. الحمد لله طهر الله مسجد نبيه منهم. لماذا تصلون 20 ركعة؟ بدعة، نصلي نحن 8 خارج المسجد. طيب أنتم أحرار. وهكذا. واضح يا مشايخنا؟ إذن السنة الأصولية غير السنة الفقهية. واضح هكذا؟ إذن عندنا اصطلاحات مختلفة. نرجع إلى التوحيد. ما هو التوحيد؟ العلم الذي يعرف به ما يجب وما يجوز وما يستحيل لله، وما يجب وما يجوز وما يستحيل للأنبياء، والسمعيات والأشياء الموصلة إلى معرفة الله.